الخير عليكم الشيرات، صباحنا وصباح الملك لله. الشيرات كي راكم دايرين؟ كي راكم مع رمضان؟ كي راكم مع الشغل تاعه، مع صيامه، مع قرانه؟ كثروا القران، toujours نقولكم كثروا قراءة القران والدعاء، وكثروا الصلاة، وكثروا التسبيح، وكثروا كل شيء. اليوم راه على بالك هذا الشهر شهر كريم، وربي يعطينا الرحمة والإيمان في قلوبنا، ونتمنى لكم إن شاء الله انتم تاني يقدركم ويقدرنا. ونبدو بسم الله على بركة الله بالوصفة التحلية تاع نهار اليوم. اليوم جبتكم التحلية، ما يداتكم لا فطور لا والو، فطور دبروا على رواحكم اليوم، انا ما ندبرهاش عليكم. اليوم جبت لكم تحلية تحلل ليامكم ان شاء الله يا ربي. الشيرات اليوم عندي كاس تاع حليب، غادي نصنعوا crème pâtissière كيما الاولى، ماش غادي نكثر، غادي ندير غير كاس حليب كيما راكي تشوفي. و toujours كيما عودتكم crème pâtissière toujours حاجة سهلة والخفيفه والاقتصادية. toujours نقولها لكم، نعرف بلي رمضان هذا شهر رمضان الحمد لله على كل حال، بصح فيه مصاريف بزاف وفيه الصوالح بزاف، والله يقدركم ويقدرنا ان شاء الله. غادي ندير زوج تاع المغارف تاع السكر. السكر انتي وما بغيتي، toujours نقول لك السكر انتي على حساب الذوق تاع لسانك اللي تبغيه. انا غادي ندير زوج، غادي ندير ثلاث مغارف سكر، ونزيد مغرف ونص تاع المايزينا، ولا ندير مغرف كبيرة. يا ديري مغرف ونص ممسوحين كيما هكا، يا ديري مغرف مقبه مقبه كيما هكا. نكتفي بهذا الشيء. دائما la vanille خليها تامين نطيبها ونخرج نطيبها وتتقالي باش تقعد لي النكهة تاعها. انا دروك غادي نديرها على النار تغلي تتقال، وين تتقال نعاود نولي لكم. دكا شوفي تقلتها، شوفي كي ولات كريميه، هذا هو الشكل تاعها. دروك ندير لها مغرفه تاع دهان، ماشي مغرفه، غير عند راس تاع المغرف تاع القهوة، غير هكا كيما تشوفي، نص مغرف تاع القهوة. هذه نديرها في مغرف كبيرة بصح غير هكا ندوبها ونكهها بال arôme تاع البنان. ندير لها مغرفه la vanille هي الاولى، غادي ندير لها مغرفه la vanille نكهها هكا، وندير لها arôme تاع البنان تعطينا ذوق البنان مليح. وما قلت لكمش التحلية كي دايرة اللي غادي نديرها، درك نقول لكم غير شوية parce que هو قاطع هكا. les tartelettes غادي نديرهم دوك نوريهم لكم. déjà les tartelettes راني مصنعتهم لكم ودرت لكم عده مرات. نفرغها في récipient كيما هكا وندخلها في الفريجيدير ولا في ال congélateur تبرد لي، نغطيها papier سويتو ايا، ونعاود مين تبرد نعاودو نكملو الوصفة تاعنا. نغلفها كاع هكا papier cellophane وندخلها في ال congélateur تبرد. مين تبرد عاودنا ولينا بعد ما ال crème pâtissière تاع déjà بردت لنا غاية، نديروها في bol كبير كيما هكا باش نقدو ندربوها ونطلعوها بالكريمه شانتيي. كريمة شانتيي عندي كاس غير ربع راني دايرة، وانتي ما قديتي ديري، ما كاش عندك متوفرة عندك قادرة غير نص كاس، قادرة ديريها غير بنص كاس، فهمتي؟ انا غادي نطلع هذه شوية كيما هكا، نطلعها طلعناها شوية ونديرو داك كاس غير ربع تاع la chantilly اللي راهي عندنا. قبل ما نطلقوا ال vitesse نخلطوها باش ما طيرش علينا. toujours نقول لكم هذه طير وحزي تروح لك غير هكا، طلعيها خلطيها شوية شغل دخليها في الكريمة تاعك عادك باش تبدي تخلطي فيها. ونبدو نطلعوا بال vitesse الاول حتى ال deuxième ونبدو نطلعوا. هيا دروك حبسنا، نديرها في كيس حلواني ونبدو نديكورو واحد واحد. راني جبت les tartelettes تاوعي هادو حلوين، déjà صنعتهم عده مرات ودايرتهم لكم في القناه. il faut خاطر الجاية تعاودوا تشوفوا، تدخلوا في القناة القدم وتصيبوا les tartelettes الحلوة اللي رانا دايرينهم. دركا الكريمة اللي راني درتها في كيس حلواني، لا هاد الحديدة تاع اي شكل اللي يعجبك ديريه، ما نقولكش الشكل اللي ديريه، والتزيين لا انت وما بغيتي. قادرة ندير هاك الشكل انت وما بغيتي. فهمتي؟ شوفي نبقوا هنا تاني. انا نعمر كاع لي قوالب تاوعي ونعاودو نوليوكم. نزيدكم شكل واحد اخر. زيكزاكي ونزيدو هنايا. نولو دروك للطريقة تاع التزيين. انا عندي حبيبه تاع التفاح، ما مش كبار كبار كبار، ما هم صغيرين، نقطعهم هكا شرائح رقاق بيها بالقشره تاعها، ما نقلع لهمش القشرة تاعها. اي هكا تزيين. انت وما عندك، انت عندك les fruits اللي يكونوا عندك، كانوا عندك تفاح، كان عندك banane، كان عندك cerises، كان عندك les fraises. رانا في les fraises انا راهي متوفرين عليا، عندي غير حبيبه تاع التفاح راني نديرهم ونشوفوا. نزيدو نقطعوا التفاح تاعنا شرائح، نديروا له تيتا تاع ليم هكا غير باش ما تقعد la couleur تاعه هكا بيضة شابه، ما يتحالناش كاع. خط شغل هذه هذا هو. وعندي هذه الحبيبة تاع les fraises جبتها من congélateur، غير مكونجيليه في الحق ماشي جديدة، غير باش نديكوري بها. ونبدو للشكل تاعنا. نولو دروك للديكور تاعنا. دروك نبدو حبيبه تاع التفاح كيما هكا، غير هكا شرائح كيما قلت لك، مع لي حبه تاع ال fraise اللي درتها غير هكا. قادرة نزيد تاني هادي. الشكل اللي يعجبك ديريه. نزيدك الحبيبة تاع les fraises تاني في الوسط. هذا هو الشكل تاعه. شهيتكم في الجنة ان شاء الله الشيرات، الله يجعل يعجبكم. كمل كلش ونعاودو نوليكم. هذا هو الشكل تاعه النهائي. دروك ندير لهم انايا normalement ندير لهم la gelée. la gelée ماهيش متوفرة عندي حقيقة، ماهيش متوفرة عندي. درت هنايا مغرفه تاع confiture تاع مشماش ونص مغرفه تاع ماء عادي، غير شغل باش ما تكحاليش هذيك les fruits اللي راني دايرتهم، دوك الحبيبات تاع التفاح اللي راني دايرتهم باش ما يكحالوش. هذا ما كان يقعد الشكل تاعهم هو هو. هذا هو الوصفة تاع نهار اليوم، وصفه تحلية. والى اللقاء الشيرات. هذا هو الشكل تاعه. انا نكملهم كاع. هذا هو الشكل النهائي تاع التحلية تاع نهار اليوم. الشيرات شاهدكم في الجنة ان شاء الله. الى اللقاء في الملتقى الجاي ان شاء الله. السلام شيرات، وصفه جديدة.